شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوران درسي ربي قالني حاجة يجان جاء رمضان خبجما خنان بقربين التنوجي بقى أمة الإسلام خبيه غيسي بياراجل هم داو تينجي يجون برباد. مرحبا بالزائر الكريم. خيسما خبجاتي في بوتان غاريس سبتة جرا خيسما غارين رفين بيرا غير سمتة جرا نتي سكمت سمت شو كمنا وانجو وجي مزوري والقبط خناف خطانا رنتنا بنونو تارنتنا برنو خطا توقفان ما جاهد يو صلى الله عليه وسلم في صومي وجيلين محمد جاء رمضان خيسي دلغنجا خطا توقفاجو وجيلين ورغدون محمد جاء رمضان خيسي دلغن مال فكاتا جا خنا هديو صلى الله عليه وسلم محمد نغير متر سرت اجراتو وجيلين ورغدون جاء رمضان خيسي سان دلغن هدولا وكان من هدي صلى الله عليه وسلم الاكثار من انواع العبادات وصوت عبادات راه الدميسولا ونجي رمضان خيسي سندلغن وصوت عبادات راه الدميسولا فكان جبريل عليه السلام يدرس القرآن الكريم في رمضان وجيليه الدوس هنرا ان توقفان جي رمضان خيسي قرآن قروه جي رمضان خيسي قرآن قروه دبايس قرآن قروه دبايس جبريل جي رمضان خيسي في قرآن إسا قرائسو الدميسات ريجو خناف ودلغان غرغدون ان جي رمضان خيسي دلغو تررا ان توقفان قرآن قروه ان لمدا صدقه خنچو الدميسو بايسا جي رمضان خن خيسي ركعتا غرغارو بايسا صلاه بايسا ذكري الدماتو بايسا اعتكاف بايسا مسجد خيساو خنا بايسا متى اعتكاف عباده ذكر عباده صلاه عباده وانتف وكان من هدي صلى الله عليه وسلم حثه على السهور دلغا غرغدا محمد جاء رمضان خيسي دلغو رمس النبرا هرابر نما خاصنجي نمريكا هرابة كنياتو غرو خنجي ماري جنة لأن وقت السهور مبارك يرون هرابة كن هرابة هن خيسي فايدات جرا وانت يجو فايدات جرا بوا غرغدا جرا ماري جنان إيرام نخون سلسرة إيرابرة سلسرة بودا خيس تركم وانتف إسا بودا قويادا وقت يرون تنماس وقت لنزول الإلهي يرو ربي السمي تربان قبا يرو ساسا قليتا قبوه ميقا بريتشخيار رأينيو خرخات وخنين إسا كيبل خكانتو مي خنين إسا كانتو نما أينيو نخرتا خنين إسا أرارمو خرخات حاجات تيمتو خلينا حاجات أساسا نسابوتو يرو ربي للبوتو يرو سن يرو ساسا قليتو يرو وهندنو لفر قلتي يري خاتي يرو سلالي لابتمني نمت كل نجر يرو سن يرو سوني وقت الاستغفار يرو هرابات يرو نمني خي أرارم خرط سن يجو خربي القرآن خيسي دباتيو بالأسحار هم يستغفرون يرو هرابا ورا أرارم خرطان سنييتي دبروتن سابوت بتو إسانسون ورا يرو هرابا خاني استغفار خرطان جي ورا أرارم نجافتن خاني إساني ديفم قولسن جيدو بتوجو مي ورا كسير يرو ربين جوسن خناف المستغفرين بالأسحار يرو بين قرآن آية براخي تلجوسن خناف هرابا خنا مالي في صدركا خيسنا كي دلقالي وقدونا ومجرب دانا خيس دلقو خيسا مالي في نكيو ينه هرابا خناتو أون على الصيام والعبادة صومنا رتسنما فرجارا عبادة رتسنما فرجارا جو نمنو خرجو نياتي هرابا خنا نياتي بويا صلاة نددبو صومنا نقول لي بويا نددبو أنتيف إيرن نما فرجارا هرابا تون بربايسا هرامنو غراغرو ما صومنا خينيا بصومنا ورا بني إسرائيل ورا بني إسرائيل هراباني هرابا هفتري جمله هرابا كمان هرامنو خن خاصية أمة محمد محمد هفتر وقول نياته هرابا سنياته جو ليتقوى بها على العبادة أكا إسان جباتو جتش عبادة كإسان جباتو فوان كان دلقا جو خناف
ثم إن السهور عون على الصيام والعبادة عبادة في صومنا كيسان جباتوف كيسان غرغر صفتوف ثم هو صرف للنعمة في عبادة المنعم سبحانه وتعالى نعمة ربي تنا هجي ربي دلق دين رتي أكباسي يسيران غرغر صفتوف وان كان ربي يربخنا خراب لي وكان عليه الصلاة والسلام فيما يسوانه أمر وفيلا وجيلي غرغدون محمد جرى ودانا خيسا عججاني ساتو هجيني ساتو دلغن را إني قدان يوجه الإفطار بعد غروب الشمس فرا جرجر سورة ييغا دون سنتي بودا فرا خنا نير جسن أدون ييغا سنتم بودا نير جرسجي فيفطر على رطب أو تمر أشيتات مرار فرا تكاو غوغات مرار فرا سومن خن أو ماء بشان رفر وان برارتي فرون دور كذا على فرون شكورة فاجو تامبو فرون موزة وانتو تبدأ خنا فرون وصو بشانجرو وصو تمر جرون برباجو جل كبا وني محمد أكا كتير فما الله بخان تمر فرو سوابا خنا كبا لما فاق أجمعنا ما تي فايدة كبا سوابا كبا سنتك أجمعنا ما تي فايدة كبا يجو لما فان بشاني فرو بشان كونيس أجمع بويا بوجوجي أولي خنا بشاني فرون كون سوابا كبا akkasumas qochumaafis faayidaa qabaa jechuudha. Saniif bishaan irratti takkaa'u timira irratti takka guggu'aa timira irratti kana fura jedhe. Bishaan immoo bakka timirri hin jirretti. Maaliif kana furannaan le'anna haali almaidati qochumaa goggoge kanaatu qochumaan kun guyyaa hogguu soomana oolan waa hundinuu keessaa deemee dhuma waan ta'eef oofa gushee lawul halaawaa waa mi'aawutu isa bakka bu'a. Bakka guyyaa waa hundinuu keessaa naaftaa inni fixatisa wanni isa bakka bu'u waa mi'aawaati. wanni mi'aawaa kun akkuma sawaabas timira bishaan kun qabu fayyummaa namaatiifis barbaachisaadha qulqullinaafis barbaachisa waan ta'eef keessaa fayyummaa namaa irratti hedduu xiyyeeffata saniifi waan kana godha waan mi'aawutu isaa fayyaa qaba faayidaa ta'aa jedhe fakkaana firruuxa biyyoota tamrii bishaanii ashiitaa timiraatii fi timira goggogaa kana furuu keessatti keessaa wajju bishaaniin dura maayuwaa fi qussaa imaljaa'ee waa namicha soomanaan oole qabeelee kana giituutu isa lameen kanaa jedhe fayyummaa isaatiifis qulqullina qaama isaatiifis barbaachisaadha jechuudha. Nama timira futti furu fayyummaa isaa ji'a ramadaanaa keessa hedduu eegamaa deema jechuudha. Dhukkuba sukkaaraa qabaate, diffiitii qabaate qaama isaa keessaa parsantaan caalamaati irraa irrataa deema fayyummaa isaa dhufaa deemaa jechuudha. Maaliif soomana kana qochummaan namaa kun guyyaa kana guutuu ganamarraa haasee galgalaatti osoo waatti nyaanni oola waan ta'eef namichi kun dhukkuballee qaama keessaa qabaate soomanni kun dhukkuba qaama kana keessaa balleessaa deema soomanni kun har tokko qaama namaatiif fayyummaa qaba keessaa timiratti furuun qochuma namaa kanaaf faayidaa qaba akkuma sawabaas qabu faayidaas qaba kanaaf barbaachisummaa irraa wanni guddaan inni dalagu dalagaa irraa ji'a ramadaana keessaa irraa timira kanaaf furuudha ajaje kunis ajaje jechuudha ajaje nama miti nu ajaje ifiifis dalagee nuus ajaje nuufis barbaachisa ajaja alatti deemuun fayyummaa keenyaafis eenyummaa keenyaafis waa hundaafuu barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf dalagaan guddaan ammas kanatti aansee inni godhu inni lissaa'im inda fitrii daawwatummaa turattu yeroo soomana furu du'aa'ii godhate ni kadhata rabbi kadhata jedhama. Maaliif rabbi kadhata gizee furaa jennaan inni lissaa'im inda fitrii daawwatummaa turattu namichi soomanaan oole yoo du'aa'ii kadhate yeroo furaadha du'aa'iin isaa sun ni qeebalamtii lafan buutuu jechuudha. Garaan isaa kun qulqullina oole waan ta'eef maasiyaa irraa waa hundarra walabatee namichi kun oole waan ta'eef bakki dubbii guddaa qabu rabbi yoo jis balleessee ol qochumaa kana qochumaa guutuma kana qochumaan kun guyyaa duwwaa oole waan ta'eef tajaajila rabbi irraan dhabdu kadhaan ta'e lafan buutuu jedhe yeroo magriibaa san kadhachuu ni barbaachisa harka ol qabanii yaa rabbi jedhii waan sana barbaatan khayrii duniyaa akhiraa kadhachuun sharrii duniyaa akhiraa irra majanfachuun yeroo furaa san barbaachisaadha jechuudha kunis ergama nabi Muhammad isatti nu beeku فكان يدعو عليه الصلاة والسلام بخير الدنيا والآخرة خير الدنيا والآخرة خخارة توري إن قدان براءة درجة وقدان جاء رمضان خيسان دلقوا رخنك وكان يفتون صلى الله عليه وسلم قبل أن يصلي المغرب وصوم مغربا صلى ندورت صومان خان خفور تهيج فريتي تبغى تجارة صومان هذه ما يجوا وانسلا رقم وانسلا تمرة أو وانسلا تفرم قبل فريت تبغى تجارة صلاة هذه ما نبيرو يجد جتة خناف فسافر رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فصام وافطر جاء رمضان خيسة درجة وقدونا بين درجة جاء رمضان خيسة إملتو ديمه
guyyaa kaan imala san keessa ni fureesi waaftara soomanaan isinii oolee jedhe imaltuutana wallaba waan ta'eef imaltuutti soomana furaniif itti furuun hin barbaachifne tarabbiin itti nama hayyame kana imaltuu ji'a ramadaana keessatti deemini soomaneessi ni fureesi wakayyara saabata beelan abreeni saabaa kana waa lamarraa akkasitti akka filachiise takka soomana furu takka itti fufuu jee yoo dandeenye ooluu kana wakana yaamuruhum bilfitri إذا دنوا من أدوي سانيت وجودياتا بكجيادات تيجو سومر فروتي سانا جزيجي ليتقووا على قتاله إسان سنين لولو رتك جباتني بجتش ومنت ساني كدينة دولت الله فنجتش سومر فروتي نبينا جزيجي يردينا وجه ولون جيادة خيست بيه وخرج صلى الله عليه وسلم لبعض غزواته وسراياه في رمضان نموام النجارة متأجرة تو قريد ورسا خيست جيادة أفني برمضان خيسا ولولي بدري جدا جيا رمضان خيسا وان كيف جيا رمضان خنا خيسا به لكن كان خيسا لولي جيا رمضان خيسا ربي واحدنا مرة والفرقان تيف فنصره الله نصرا ربي نساف تمس جدا إسا تمسي ما سمي العالم بمثله تمس جدا عالمنا الدنيا هم تمس كسي تكارا جيم بيني إسا تمسي جيا رمضان خنا جيا رمضان هم إرجع جدا إتشي جدا في كيسا كبايتي إجتي إسافي مقابل في ربي جدو يوتو خنا قلت كيسا كبجي خنا فورم يهدي صلى الله عليه وسلم تقدير المسافة التي يفطر فيها الصائم إيمالا خنا هندان كيسن محمد تنا متشي سوما أول يفرو نسبر بايس هنكم تكفرو كوانجو هندان كيسن إيمالتو جوابتو سيرتوس إيمالتو موان تبيجو إيمالتو خنا فوكان من النبي صلى الله عليه وسلم يدرك الفجر فجر يوسر كبر محمد دلقا مقدون جيانا مدانا خيسيني دلقين نوس برسيسيتو ترمت وجيان جتشارو سمتين تقوشان دلقين وغرسيسي أيودك الفجر فجر إسر دقبون دلقا عليه إسار رايج وجنوب هاريني آدماناتو جنبولي جناب دا قبون فجر إسر دفجر إسر قيا خنا فيغتسلوا ندقاتا بعد الفجر يقس فجرين بيبودا ندقاتا أكاسي صلاة ويصوم سومنا آجي أما جناب دا قباتون سومنا نمران بليسو ويتو أغرسيسا خنيس ديكاتيتو مخي صلاة يجو سومنا يجو فناف خطان تقفا خنا فكاتا خطان لما فان مالي وجه والقبطة قافي في ديبي وجه والقبطة وقال من يهدي صلى الله عليه وسلم إسقاط القضاء خطان لما فاجو قضاء نخفسي قضاء سومنا أمنا كالو شرب ناسيا نما نياتي إرام فتر نخفسي يجو نما نمتك إرام في سومنا ينياتي يو خيرو إرام فتر يجو وانسان انكفلوا يجو ربي نياتي سو باسوان تفي اتمفوفو قبجي أن درون أكارت يجي أتبا دنياتو قبو أكاسم سومر سا والتيني قلقلا فرو إسابر بايسا يجو خناف والذي سألوا عليه الصلاة والسلام أن الذي يفطر به الصائم الأكل والشرب والنسو من نمر بالليسو بيكا نياتشو بيكا نوغو بيكا كوباتشو وبكدام تفايف كوبو إفكيسي سوفا ويا رمضان هرمانات يوجي رفوفا كان نسو من نمر بالليسو خانيتو واعتكف عليه الصلاة والسلام في الأشهر الأواخر من رمضان جي رمضان خيسا نموامدتشو جي رمضان هنا خيسا إيتقابة فجماع قلبه وقلبي سا ولك بربي يوجي ولك ونجي إيتقابة خنا تعوف قلبي إساتا ربي يوجي ولك أبيتي أكا ربي يوجي ناسويت وفرق باله أكا حالسا أما لكل كل ليس من هموم الدنيا يادا دنيا را حالسا أكا كل ليسوف إيتقابة خنا تعوف ربي يوجي ناسوي يقل نما وجي ناسو نتكيس خنا دلقاتو فهو عالم الناس بالله الربي خانمات ربي سا لموامك الربي خانمات ربي سا وأخفف الناس من الله إلى سداتها نماتي ربي الرئيس ربي سنما كان بيو خربي إيران أكان سداتو المرما راجو نما كان ربي سداتو خير ربي نتخنس أكان قلمان قهون ومجتون نما كان خاناتو ريجتو خناف خطان توقفان كان فكاتا خطان لما فايرتيس إمي في الدبي سوما مالك ربي كرابو ريوانجو سكنتا خطات تيانتو خيزت تدبينا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.